معنا اليوم طريقة تحضير الفيوتين. المقادير معنا 500 جرام مي حرارة 40، 500 جرام سكر بودرة، 500 جرام طحين متعدد استعمالات، 125 جرام زبدة، 50 جرام لبن بودرة. معنا طريقة التحضير: نمزج المي مع السكر البودرة، نخفون كويس، هلا بنضيف الحليب البودر، نخفق كويس كمان، لحد ما يدوب الحليب مع المي. هلا بنضيف الطحين، بنقلب باستمرار لحد ما الخليط كله يتماسك ويتجانس مع بعض. نقلب باستمرار لحد ما يتجانس الخليط تماما. يفضل يكون الطحين منخول مسبقا والسكر بودرة يكون منخول. هلا بنجي بنحط الزبدة، ما تكون كثير سخنة، بنقلب باستمرار كل ما كان نوع الزبدة أفضل بيعطي طعم أفضل. لاحظ الخليط صار جاهز على الاستعمال وللفرد، خليط متجانس. على الصاجات فيها سيليكون حراري بالسباتولا، بنفرد فرد خفيف جدا، ناخد مقدار كوب، بنفرد بالسباتول. انا شايفين فرد خفيف جدا. كان الفرد تخين تاخد وقت بالفرن، تبقى اللقمة تخينة. كل ما كان الفرد رقيق جدا كل ما بيسهل تكسيرها وبتعطي طعم طيب كتير وبتلون بالفرن أسرع.
على حرارة فرن 160 أو 170. نكون مسخنين الفرن مسبقا. ندخلها من 15 ل 17 دقيقة. هاي نتيجة مثل ما أنا شايفين. نقدر نتركها بالفرن وقت أكتر، ممكن تعطي لون بني أكتر. وعاء أو كيس ناشف منكسر الفيوتين حسب النعومة اللي بدنا إياها. منغطيه بكيس بلاستيك مشان ما يلحقوا رطوبة يطرى. استعمالاته كتير بالحشو، بالجارنش، بالديكوريشن، بالتجليس مع الشوكولاتة، بيعطي طعم كتير طيب ومقرمش. هي النتيجة مثل ما انتم شايفين، وتحياتي لكم. لو في اي استفسار تركولنا كومنت تحت الفيديو. شكرا لكم جميعا. لا تنسوا تدعمونا بلايك واشتراك وفعل زر الجرس.